شاب وبنت بيعشقوا بعضهم كتير، وأهل البنت دائما بيقولولها للبنت إنه الشب مانو منيح وسخ، بعدي عنه، وتتخانق معهن كرمال هالشب. الحب أعمى، بتحبه، ما ردت ع حدا وضلت تحكي معه ليل مع نهار. والشب كان عقله صعب كتير، كان دايما يقلها ما في طلعة، ما في فوتة، لا تعملي، لا تساوي، لا تروحي. ومع ذلك البنت عندها إياه بعد الله. وهون البنت حطت شب يراقب هالشب، خايفة يكون عم يكذب لأنه كانت تصرفاته كتير غريبة. وبعد فترة قررت البنت إنه ترجع تصلي مثل قبل وأحسن، وما عاد تقطع ولا يوم، وترجع لربنا سبحانه وتعالى. وقالت أنا قايمة أتوضى وصلي. وبالفعل اتوضت ولبست غطا صلاتها وقالت يا رب أنا عم صلي قضاء الحاجة، بدي إياه تكشف لي هالشب إذا صادق أو كذاب. يا رب إذا عم يضحك علي لا تخليني كمل معه وعم طيق وقت. هون البنت دعت لربها وصلت. بعد ما خلصت صلاة قالت بينها وبين حالها طيب دعيت، بس إن شاء الله يا رب الله بيكشف لي إياه اليوم بعد بكرة، بس معقول ربنا يكشف لي إياه بنفس اليوم؟ دقت البنت للشب، رد عليها وقال لها أنا راح أشتري دخان وبس أرجع البيت بحاكيكي. قالت له okay. طول كتير، غلي قلبها عليه، رجعت دقت له ما عاد رد. من 8:30 للساعة 12 بالليل وهو عم يرن جواله وما عم يرد عليها. البنت بكيت كتير وانقهرت، وبعدها رجعت اتصلت فيه لقيت طفى جواله. اجاها اتصال من الشب اللي حاطته يراقب هالشب وقالها كيفك؟ مو منيحة، قلي شوفي. ليش عم تبكي وزعلانة؟ حاسة انه في شي، قلي شوفي. الشب غرقان وانت عم تبكي؟ شو قصدك؟ حبيبك لحقته، راح هو ورفقاته الشباب، فاتوا على بيت كله بنات لجوا وصاروا يسكروا جوا، وهلا انا ناطره برا ليطلع. شو عم تحكي انت؟ طولي بالك شوي، حاج تبكي. هلا انت حبيتيه من قلبك، بس هو شب كذاب، طلع كل شي كذب. لك شو هو بحبني، كيف هيك بيعمل كيف؟ طولي بالك، لا تبكي ولا شيء، خلص اتركيه، هو لو بحبك ما ساوى هذا الشيء. وهون البنت اكتشفت انه ربنا وقت نحن نقرب منه كتير بيساعدنا، ولو الله ما بيحبها ما رح يخليها تكتشف الحقيقة. فكرت البنت شو بدها تعمل، تستناه قدام بيته ليجي او تدق له، طيب بركي سكر بوشها. صارت تفكر بينها وبين حالها كتير، لقررت تبعت له رسالة وتفش قلبها تماما وتقول له كل شي، وتقول له اني انا عرفت كل شي. بس بعد ما تحكي هالشي هي رح تحظره وما تسمح له مجال ليحكي ابدا. خلص بدها تبعد، بدها تروح، ما فيها تتحمل هذا الشي. وقالت حبه كذب، حكيه كذب، غيرته كذب. لك شو رح اطق، عم دقله جواله مسكر، ما بدي يضل عندها. لك ان شاء الله الله ما بيسامحه يا رب، كل شي الا الخيانة. واذا من هيك هلا كيف بعدين؟ خلص لازم اكون قوية وادعس على قلبي وانساه، ما عاد بدي اياه ابدا. وهون عن جد ضلت البنت خلص اخذ موقف، ما عاد بدها اياه. كتير شغلات عملها هو بتقهرها بتوجعها. بنفس الوقت بدي انصحك انت يا شب، ليش هيك عم تعمل وتدمر حياتك وتدمر بنات العالم؟ لك بركي هي البنت مريضة وعدتك بالمرض، لك بركي هي البنت طلعت قوية وبلتك بحالها. يا شب بعمرك لا تجرح بنت، لأن كل ما بتبكي بنت بسببك إذا بكيت البنت الملائكة رح تلعنك كل ثانية. بعمرك لا تكون وجع، كونوا صادقين، بعمركن لا تخونوا ولا تغدروا، خليكن مخلصين لبعض.